بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندي واحد التطبيق فيها شي تعلمنا في الدوس اللي دازو غنصايبو اون بتيت كالكولاتريس، غتدخل لي جوج ديال لي نومبر وتختار وحده من لي زوبيراسيون ويافيشيك لو ريزولطا باستعمال ديك لوبيراسيون. دونك غنختار غيكون خصنا ثلاثة ديال لي فاريابل انت ان واحد فيرغول ان جوج فيرغول ريزولطا، لو نومبر الاول و نومبر الثاني و لا فاريابل اللي نحطو فيها لو ريزولطا. وغنحتاج سكانير، دونك سكانير SC égale new scanner système.in.virgule. alors ونخزن ونimporte على scanner alors ونخزن les deux variables اللي غتدخل شي صفر. خصني نقول ليه واحد الميساج entrée de nombre système.out.println entrée de valeur bien de nombre. On trouve les deux nombres sur les variables. Alors n1 est égal à sc.nextInt. Alors quand ça les entiers, je simplifie les choses. n2 est égal à sc.nextInt. alors دخل les deux nombres par سنين نطلب منه يختار l'opération. اول حاجه خصني افيشي لي واحد لا ليست ديال لو شوا. الا بغيتي لا سوم كليكي على واحد، بغيتي لا سوستراكسيون كليكي على جوج. اذا غنستعمل سيستم بوان اوت، كنقول ليه هنا شوازي لوبيراسيون، شوازي لوبيراسيون. ونقول ليه دابا نعطيه لا ليست ديال لي شوا. نكوبي هادي ونقول ليه 1 pour addition، يعني ضغط على 1 إلا بغيتي l'addition. وندير 2 pour soustraction. نكوبي هاد الكلمات. alors on ajoute les opérations. alors 3 pour multiplication ou 4 pour division. مزيان. فوالا. ودابا بناء على علاش غيضغط ليوتيليزاتور، اذا اول حاجه خصني نقرا داكشي اللي غيضغط عليه، واش واحد ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه. اذا باش كنا كنقراو بالسكانر، اذا خصني نكري واحد لا فاريابل نسميها اوبيراسيون، نخزن فيها لا فاريابل اوبيراسيون، غنخزن فيها لا فاريابل. اذا غنجي ندير هنا اوبيراسيون كتساوي سكانر بوان نيكست انت. اذا هاد لوبيراسيون هادي اما يكون فيها واحد ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه، الشوا اللي غيدخل ليوتيليزاتور. مزيان. ونجي نطبق الاف على ديك لوبيراسيون، ندير الكونديسيون على ديك لوبيراسيون، ولا ندخل واحد البرانسيپ جديد واخا ماكنتش باغي نديرها في هاد ليكزارسيس، ولكن ندخلو ماشي اشكال. نخدمو ما يسمى بسويتش. فاش كيكونوا لي اف بزاف عطاونا واحد الاختيار اننا نستعملو ما يسمى بلوبيراتور سويتش، بلاصه ما بقى اف نستعمل سويتش. فغندير سويتش، هذه الطريقه باش كنكتبو سويتش. وكنكتبو سويتش شكون الفاريابل اللي كندير الكونديسيون على حساب لي فالور ديالها. الوغ لا الفاريابل هنا هي اوبيراسيون يا اما فيها واحد ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه. اذا انا نكتب اوبيراسيون ونحل اغولاد وندير اونطري. الوغ نجي هنا ندير كيز واحد، ندير دو بوين. كيز واحد يعني اذا كان في اوبيراسيون العدد واحد، فشنو بغيتو يدير؟ بغيتو يحط ريزولطا يحط فيها لا سوم. قلنا واحد غيدير لاديسيون، دونك لا فاريابل ريزولطا غيدير فيها n1 بلس n2. ونهبط وندير كيز 2 بوين. وإلا اختار 2 شنو بغينا نديرو؟ بغينا نديرو لا سوستراكسيون résultat égale n1 moins n2 point virgule. Dire case 3
2 points. Au résultat, qu'on fait d'abord la multiplication. Donc, N1 fois N2. وآخر حالة case 4 يعني إلا خصنا division كريزولتا غيكون فيها N1 divisé par N2. وهنا من مور هاد لا لين كدير ما يسمى ببريك. البريك ولا سطا كدير بريك. غنكوبي هاد بريك ونديرها في كاع لي كا. وغنشرح اش كنديرو بهاد البريك. هاد البريك اش كتقول لي؟ كتقول لي الا لقيتي راك في اللوكال الاول فخرج من هاد السويتش. هاد البريك معناها خرج من شي بلوك. البلوك هنا اللي عندي هو البلوك سويتش. فكنقول ليه الا لقيتي بان لوبيراسيون لا فاريابل اوبيراسيون راه فيها واحد فطبق لي هاد الكود هذا وبهذا استعمال البريك خرج. ما كاينلاش تبقى دوز تجرب الاخرين لان نورمالمون اوبيراسيون غيكون فيها وحده من القيم فما نحتاجش ندوز على هادو كاملين. لقى واحد غيطبق هاد لا لين ديال الكود هادي ويخرج من السويتش. لقى جوج غيطبق هاد لا لين ويخرج من الكود. يعني ما كاينلاش يدوز على الكود كامل. هذا هو معنى البريك. ودابا تجي معنا من بعد بريك وكونتينيو. دابا تجي معنا في دي كور ان بو افونسي. المهم هنا اللي تعقلوا عليه ان بريك كتخرجنا من السويتش. اذا دابا الفاريابل ريزولتا راه فيها النتيجه اللي بغينا على حساب لو شوا اللي اختارينا، واش واحد ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه. بقى لي غير نافيشيها. كنجي ندير system point out point print ln وندير لو résultat et on affiche la variable résultat. Alors شنو داير لي الاشكال هنا؟ الاشكال اللي داير لي هنا كيقول لي هانتوما variable résultat may not have been initialized لونغلي. اذا يمكن ما انيسياليزيتش لا فاريابل ريزولتا. علاش؟ لان هذا البلوك ديال السويتش يمكن ما يدخلش ليه. يمكن ما يلقى حتى شي حاله من هاد الحالات فما يدخلش ليه. ولا ما دخلش ليه وانا كنقول ليه افيشي لي ريزولتا فريزولتا الفوق ما فيها حتى انيسياليزاسيون. فجافا كيحماق. جافا كيقول لك الا بغيت افيشي واحد الفاريابل خاص تكون انيسياليزيتيها من قبل. فنجي ندير ليه هنا ايكالا زيرو غير باش نحيد هاد الاشكال. هانتوما كتلاحظوا اذا لا فاريابل ريزولتا راه فيها زيرو في الاول وبناء على لوبيراسيون اللي اختاريتي غتبدل القيمه ديالها وهي اللي غتافيشا هنايا. اذا هاكا نكونوا سالينا البروغرام ديالنا. نخدمو اونطري دو نومبر غندخل ليه 12 غندخل ليه 15. فهو عطاني لي كا بوسيبل. يعني 1 الا بغيتي دير الجمع، 2 الا بغيتي دير سوستراكسيون اكسيتيرا. انا نختار ليه 1 باش ندير الجمع. كتلاحظوا لو ريزولتا اي 27 يعني دار لي لا سوم ديال 12 بلس 15. نعاودو نخدموهم. اونطري دو نومبر غنعطيه مثلا 15 ونعطيه 10. شوازي لوبيراسيون غنختار لي هاد المره 2 باش يدير لي الطرح تعطيني 5. كتلاحظوا لو ريزولتا اي 5. نخدمو لا مولتيبيكاسيون تاعي باش ندوزو عليها كاملين. الا ديت 5 وخديت 4 واختاريت 3 على لا مولتيبيكاسيون فيعطيني 20. ونخدمو اخر كا. الا عطيت 16 وعطيت 2 فكيقول لي اختار اوبيراسيون. فنختار لا ديفيزيون هي 4. 16 ديفيزي بار 2 هي 8. خرجنا نشرح هاد لو مو كلي اللي تعلمنا اليوم اللي هو سويتش. سويتش كترومبلاسي اف. الا كانوا عندي بزاف ديال لي كا فيهم اف فما نحتاجش نبقى ندير اف بزاف د المرات فكنستعملوا هاد المو كلي سويتش. كندير سويتش وكندير اونتر بارونتيز الفاريابل ديال كونديسيون كتكون مطبقه عليها. فهي هنا اوبيراسيون. هنا اوبيراسيون يمكن يكون فيها 1 او 2 او 3 او 4. فكنجي كندير لاكورات ولاكورات مسدوده هنا. كندير كيس. هاد اوبيراسيون شنو يكون فيها في الاول؟ يكون فيها 1. الا كان فيها 1 بغينا نديرو لا سوم. فجيت قلت ليه اذا الريزولتا تخزن ليا فيه لا سوم ديال لي فالور اللي دخل ليوتيليزاتور. وبريك ما معنى بريك؟ يعني لما تطبق هذا الكود هذا خرج من السويتش. ما كاينلاش دوز على هادشي كامل لان صافي ساينا الخدمه ديالنا. ما كاينلاش يبقى يدوز على يجرب واش كيس راه كتساوي 2 ولا 3 ولا 4. حنا متاكدين ان كيس كتساوي 1 في هذا لوكا. لا ميم شوز كيس 2
يعني لوبيراسيون فيها لا فالور 2 فيطبق ليا لا ديفيرونس، وبريك يعني يخرج، ولا ميم شوز في لي زوطخ كا. وجينا حتى للاخر وافيشينا لا فالور اللي كاينه في ريزولتا بناء على ريزولتا فين دخلت، واش دخلت لهنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا. اذا الريزولتا غيكون فيها لا فالور سوا ديال لا سوم اذا كنت هنا، سوا ديال لا ديفيرونس اذا كنت هنا، الضرب اذا كنت هنا، والقسمه اذا كنت هنا. كنتمنى البروغرام يكون واضح، ونشوفكم ان شاء الله في ليكزارسيس الجاي او في الكور الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.